السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طابت أوقاتكم بكل خير. رسم البيوت والأشكال الهندسية لابد من معرفة المعلومات اللي هنقولها دلوقتي إن شاء الله. هي معلومات بسيطة وسهلة. الخطوط البعدية، شايفين الخط اللي أنا شديته ده بيلتقي مع خط الأفق في نقطة، والنقطة دي ممكن تكون على خط الأفق اللي في اللوحة أمامنا ده، وممكن تكون نقطة وهمية خارج اللوحة زي الحالة اللي أمامنا دي. التقاء الخطوط مع خط الأفق خارج اللوحة ناحية الشمال. لو عملنا امتداد لخط الأفق اللي موجود على اللوحة الآن اللي هو ده، لو عملنا له امتداد وهمي هنلاقي الخطوط المتجهة ناحية الشمال بتلتقي مع هذا الخط الأفقي، وكل الخطوط هتلتقي في نفس النقطة. ونفس الكلام في الناحية اليمين، كل الخطوط المتجهة ناحية اليمين هتلتقي أيضا في نقطة واحدة على خط الأفق ناحية اليمين. أما الخطوط الرأسية هذه، كل الخطوط الرأسية بتوازي بعضها، حتى ولو كانت الخطوط الصغيرة دي كل الخطوط دي لازم توازي بعضها. والباب، حتى خط الباب، خط البلكونة اللي هتتعمل لسه، كل الخطوط الرأسية بتوازي بعضها. من غير المفاهيم دي لا يمكن نظبط رسم البيت أو الأشكال اللي لها صفة هندسية. خد بالك معايا، كل خط بشده بشاور على اتجاهه. خطوط بعدية يمين اهي، دي كلها خطوط بعدية يمين، والخطوط البعدية الشمال بشاور برضو على اتجاهها زي ما احنا شايفين. اما ده خط رأسي كما اتفقنا، الخطوط الرأسية كلها بتوازي، وكل خط هنشده هنشوف اتجاهه. ده اتجاهه فين؟ اتجاهه ناحية الشمال، الجزئية دي. أما الجزئية دي اتجاهها ناحية اليمين، وكل الخطوط اللي ناحية اليمين بتلتقي في نقطة واحدة على خط الأفق الممتد. ولو كان حتى ممتد خارج اللوحة بنضع عليه نقطة وهمية بنتخيلها، وبنودي الخطوط كلها على نفس الاتجاه. كل خط بنشده الآن يا إما بعد يمين يا بعد شمال أو خط رأسي. الخطوط اللي موجودة في الرسمة اللي معانا دي 3 أنواع: خطوط بعدية يمين، وخطوط بعدية شمال، وخطوط رأسية. البعدية اليمين بتلتقي في نقطة واحدة في ناحية اليمين على خط الأفق، والبعدية الشمال بتلتقي في نقطة واحدة على خط الأفق ناحية الشمال، وكل الخطوط الرأسية بتوازي بعضها. ده مفهوم سهل وبسيط، ركز فيه، لأن بالمفهوم ده هترسم رسمة البيت اللي معاك أو الشباك أو أي رسمة لها صفة هندسية، هترسمها بشكل صحيح وهتكون شكلها مقبول جدا في الآخر. من غير المفاهيم دي كما قلنا وبنأكد تاني، لا يمكن هتظبط رسمك، وخاصة رسم البيوت والأشكال الهندسية. ولاحظ معايا، بشاور لك كل خط بشده بشاور إشارة سريعة كده على اتجاه الخط يمين وشمال. أي خط موجود أمامنا في اللوحة اللي معانا واحد من الخطوط التلاتة، يا إما خط بعد يمين يا خط بعد شمال يا خط رأسي. الخطوط بالنسبة للسلم كلها خطوط متجهة ناحية اليمين، خطوط بعدية يمين، ولكن الجزئية الصغيرة المنعطف في كل درجة ناحية الشمال ده خط بعدي شمال رايح وذاهب في نفس النقطة، بيلتقي مع كل الخطوط المتجهة معه. الجزئية دي طبعا متجهة
خطوطها متجهة ناحية الشمال، أنا شاورت لك لو تلاحظ. وبعد ما خلصنا الخطوط هنبدأ في مرحلة الحشو ووضع الألوان في المساحات. مساحة السماء بتاخد ألوانها كما نشاهد بمنتهى السهولة. هنبدأ نحشي ألوان في كل مساحة بشكل بسيط جدا. وخلصنا السماء نروح على مساحة المية، الجزء الصغير ده مالينا مساحة المية وهندي ظل هكذا والتدريج اللوني. خلصنا مساحة المية نروح على مساحة البيت الشمال، الجزء اللي في الظل نضع هذا الظل بهذا الشكل. نخلص الجدارية دي ونترك الجدارية اللي في اليمين مضيئة، ولكن هناخد بعض الأماكن البسيطة بالظل اللي هي تحت البراجولة أو تحت الرفرفة الممتدة سواء للبلكونة أو لسقف البلكونة، هيكون لهم ظل هنشوفه مع بعض كيفية وضع هذا الظل. خلصنا الجزئية الشمال، هذا الظل هنا اهو. تركنا الجدارية اليمين مضيئة، ولكن الأماكن المظللة فقط اللي هنضع فيها الظل بهذا الشكل. هدينا الظل شوية، ظلال الأخشاب العرضية ظهر بشكل عالي شوية، وأيضا الجزئية دي هندي ظلالها بهذا الشكل. تابع معايا ولاحظ، ونترك الأماكن المضيئة مضيئة كما هي، بل يعني نرسم ضوء أزيد وأعلى، كما سنضع ظل أزيد وأعلى في بعض الأماكن. تابع معايا. هنا جدارية، جزء من الجدارية خد نفس الظل، وطبعا مدخل البيت ياخد أيضا العمق ده مشكل ظل داخلي هكذا قبل أن نرسم الباب نفسه، ولكن ده مدخل كده عميق شوية حددناه بهذا الشكل. أضواء وظلال عندما توضع تظهر في النهاية بشكل واقعي وشكل ملفت كما سنشاهد بإذن الله. أماكن المضيئة محافظين على إضاءتها، وحتى الظلال اللي على الأرض نفسها في هذه الجزئية هكذا. وأيضا في الناحية الأخرى من البيت جنب السلم هتاخد هذه الجزئية ظل على الأرض بهذا الشكل وبهذه الكيفية. طبعا احنا لسه ما رسمناش الشاطئ البحر، ادينا مساحة المية، ولكن الرملة اللي عند المية ما اتعملتش لسه، هنعملها دلوقتي حالا ان شاء الله. وطبعا بنظلل وبندي جسر الظل بين الاشياء وبعضها ليحدث التباين الرائع اللي احنا شايفينه ده. ظل، ولكن بيشتد الظل جدا في خط التقاء الاشياء ببعضها، ودايما بنقول ان هذا جسر ظل. يعني بنقسم المساحات الضوئية والمساحات الظلية، ولكن بنضع ظل قوي جدا بين الأشياء وبعضها، أو في خط التقاء الأشياء ببعضها. الآن بنرسم الرملة البعيدة عند الشاطئ هناك، وهذا التدريج اللوني كما نشاهد. مساحات حددناها بالخطوط وبنملأها بألوانها المناسبة كما نشاهد. الخطوط اللي عملناها في البداية دي هي من وجهة نظري هي الأهم.
وعندما يعني تنتهي من هذه الخطوط حشو الألوان بهذا الشكل الذي نراه، حتى ولو وضعنا ألوان بدون ظلال الرسمة هتبان معانا، مجرد ما نحشي ونملأ المساحات اللي حددناها دي هتبان معانا الرسمة. لاحظ معايا الآن بنزود الأماكن المضيئة إضاءة أكتر، شفت سطوع الأماكن وحتى الأماكن المظللة الجدارية المظللة، الظل نفسه درجات، في ظل وفي ظل أقوى وظل أقل وهكذا. هنبدأ نرسم البلكونة بتاعتنا بالسقف بتاعها، البلكونة والسقف الممتد من أعلى بلون مناسب، لون خشبي كده، بندي لون وسيط وهنزود الظل ونضع المجسمات لهذه الأخشاب بشكل سريع ورائع. تابع معي. بلون بني فاتح بنعطي الألوان المبدئية هكذا، ومساحة الباب بلون بني أقوى نسبيا، ظاهر بشكل أكبر شوية. وطبعا لم نضع ظلال مجسم الحائط نفسه غير الباب، مجسم الحائط بلون ظل مناسب للحائط، والباب ممكن نديله بعض التفاصيل السريعة بلون بني أقوى شوي. أصدقائي الكرام، الألوان المستعملة ألوان أكريليك، ألوان مائية، ألوان مائية، واللون الأبيض لون بلاستيك نص لامع، أي نوع بس المهم إنه يكون بيكسي معاك. لو صيبس 2000 مثلا زي اللي بستعمله ده بيكسي معايا بشكل جميل. بدأنا نزود الظلال في بعض الأماكن، وطبعا العروق الممتدة دي رسمناها بنفس المفهوم اللي اتكلمنا عليه في البداية، امتداد كل خط متجه يمين أو شمال للنقطة اللي حددناها. هنا مجسمات خطوط أو جسور الظل بين الأشياء وبعضها بشكل أكبر شوية بين المساحات وبعضها، ونكمل بقية. هنرجع للأبواب إن شاء الله المتبقية دي، وهنديلها باللون البني الفاتح. طبعا هنا هتكون في شجرة كده متسلقة، وضعنا فروعها مبدئيا، يعني هنرسم أوراقها بعد قليل إن شاء الله. واللون البني معانا بنستغل اللون البني في الفرشاة، بندي كل الأماكن اللي محتاجة من نفس اللون. طبعا لون داكن، ادينا الظلال بشكل سريع للأخشاب. بننتهي من اللون البني، هو معانا أصلا فبنستعمله بالمرة في الأماكن اللي محتاجة اللون البني. هنكمل البلكونة بتاعتنا باللون الخشبي أو لون بني فاتح، لون برتقالي فاتح.
بندي الألوان المبدئية لهذه الأخشاب. طبعا الأخشاب اللي في الأسفل بتاخد لون غامق مظلل، أما بداية كل عرق من هذه العروق الخشبية هياخد إضاءة، لأنه في مواجهة الإضاءة بهذا الشكل. وجسور الظل حتى ولو كانت المساحات صغيرة، فاصل بين الأشياء وبعضها، بين العناصر وبعضها، بين كل مساحة والتانية، بين كل عنصر والتاني، بندي جسور الظل دي اللي هي منبع الظل، أساس الظل، وبيتدرج الظل شيئا فشيئا ناحية الإضاءة. بنضع الآن إضاءات على الأخشاب دي كده بهذا الشكل، ظلال وأضواء. وقصار الزرع تاخد لونها بالمرة، الفرشاة معانا فيها اللون البرتقالي المضيء، وهنزود الظل في بعض الأماكن، ونرجع نزود الضوء تاني في بعض الأماكن في كل جزئية حسب اتجاه الضوء اللي معانا. والزروع الداخلية بالمرة، الأوراق، وطبعا الشجرة المتسلقة دي وضعنا عروقها وفروعها، وهنرسم عليها الآن إن شاء الله أوراقها بشكل سهل وبسيط. طبعا الأبواب المتبقية نديلها لونها بالمرة باللون البرتقالي، ناسينها هكذا. والظل بنضعه في نفس اللحظة، وبنمزج وندمج الألوان في بعضها بهذا الشكل. طبعا الباب ده كمان، المجسمات دي هنرجع لها تاني، لأن نسينا المجسمات هنرجع لها تاني بالنسبة للشباك اللي في اليمين ده. طبعا هو الرسم تعليمي، بعض الأشياء مش معمولة بشكل دقيق، ولكن سريعا كده رسم تعليمي. لو بترسم على الحائط هتاخد مقاساتك بالظبط، يعني مفيش باب هيميل منك، مفيش خط رأس هيميل منك، هيكون الشغل بشكل أدق شوية. بعض الأماكن المظللة، يعني عندما تضع لون وسيط ونرجع تاني نظلل عليه ونضيء على نفس اللون، بيكون الشغل أجمل وأريح وبيكون منظم. المساحة بنديلها لونها بشكل مبدئي، وبتزود الإضاءة شوية في الأماكن المرتفعة والقريبة من مصدر الضوء، ونزود الظل بالعكس. طبعا الدرجات السلم بنديلها ظلالها وأضواءها أيضا بهذا الشكل. وهنا في هذه الناحية هكذا، يعني بننتهي من هذه الأشياء حتى نضع النباتات المتسلقة دي. شفت ده الضوء، وضعنا الظل، والآن بنضع الضوء في طرف كل درجة من الأعلى
الطرف الأعلى بيكون يعني مضيء. دايما الإضاءة بتكون على الأشياء المرتفعة المواجهة للضوء. والباب ده كمان نرسمه بالمرة، يعني المفروض كنا اديناله باللون البرتقالي أو البني مع بقية الأبواب، ولكن نسيناه يعني. رجعنا اديناله لونه وياخد الظل بتاعه هكذا. بتظهر الرسمة معاك شيئا فشيئا، وبيحصل التباين شيئا فشيئا مع وضع الأضواء والظلال. يظهر بهذا الشكل الذي نراه. الشجرة المتسلقة أوراقها تأخذ الأوراق بهذا الشكل. هنا المجسم كنا ناسيينه ورجعنا له تاني، وبالمرة نديله الإضاءة. نقترب نرى الإضاءة. شفت الإضاءة عندما توضع بيحدث تباين أكثر وأكثر بهذا الشكل الرائع. لمسات المضيئة في الأطراف المرتفعة، في الأماكن المرتفعة، في كل جزئية بتاخد أضواء أعلى شوية. وده في كل العناصر، حتى الأوراق اللي رجعنا لها تاني. نرسم فروع الشجرة المتسلقة بهذا الشكل. وكل القصاري أيضا، الأطراف المرتفعة، الأوراق تأخذ تفاصيلها. طبعا الشجرة المتسلقة دي هتتسلق وتمتد لحد الجزء المرفرف على الباب، وبنمتد بالفروع في المكان اللي احنا عايزينه. والأوراق دي بنرسمها بسن الفرشة كما نرى، وبنطلع بفروع عشوائية. بنمتد بفرع وبناخد من الفرع فرع آخر أصغر شوية وأوراق أصغر شوية، وهكذا ترسم يعني أغصان وأوراق النباتات. وباللون الفاتح بعض الضربات على الألوان الظلية دي بتظهر هذه الأوراق وكأنها بعضها يعني في الإضاءة وبعضها في الظل. وهذه الفروع وهذه الأوراق سيكون لها ظل على السلم، على السلم نفسه، وسيكون لها ظل على الجدارية نفسها. ولكن بعد ما نمتد بالفروع على هذه الجزئية البارزة فوق الباب كأنها تسلقت على هذه الجزئية وعلى هذا الشباك. وممكن نتسلق، ممكن نمتد بالتسلق للبلكونة، ولكن نكتفي يعني خلي الملامح الظاهرة كفاية كده. ايه بالنسبة للأوراق، نبدأ ندي ظل للأوراق، وندي في الأعماق بلون ظل أقوى شوية بهذا الشكل. جسور ظل فاصلة بين الأشياء وبعضها، وظل في الأماكن العميقة. وسنضع ظل على ظل الأوراق دي نفسها على السلم كما قلنا، وهنضع ظل على الحائط بشكل سريع. تابع معايا. كي تنتهي هذه الرحلة بهذه اللمسات. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم. بارك الله فيكم وحفظكم.
أذكركم بالإعجاب دعما لهذا الجهد. كل معلومة بنوصل لها في عالم الرسم بنحاول نوصلها لكم أيضا. بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.